أهلا بيكم في بين السطور. لو بتحب تتعلم حاجات جديدة من غير ما تقرأ مئات الصفحات فأنت في المكان الصح. جهز قهوتك ويلا نبدأ. في زمن كل حاجة بتتقاس بعدد الفولورز أو برقم في الحساب البنكي أو بلقب قبل الاسم، طبيعي جدا نحس إننا مش كفاية. نحس إن دايما بنجري وطالعين سلم ملوش آخر، وكل ما تطلع درجة تلاقي اللي فوقك بيبصلك كأنك لسه تحت. هنا بيجي كتاب قلق السعي إلى المكانة اللي بيقولك استنى شوية. هو ليه أصلا إحنا بنقارن نفسنا بالناس؟ وليه بنربط قيمتنا الحقيقية بنظرة المجتمع لينا؟ دوبوتن في الكتاب ده مش بس بيشرح المشكلة، لأ ده بيغوص جوه جذورها التاريخية والاجتماعية، وبيقدم لك نظرة فلسفية تخليك تشوف نفسك وحياتك من زاوية جديدة، زاوية فيها شوية تعاطف، فيها شوية وعي، شوية هدوء وسط دوشة السعي المستمر. يلا بينا نفكك الفصول واحدة واحدة ونشوف مع بعض ليه المكانة مسببة لنا كل القلق ده. الكتاب بيبدأ بتوضيح إن السعي للمكانة أو المكانة الاجتماعية مش حاجة جديدة. ده حاجة موجودة من أيام الإنسان البدائي. زمان كانت المكانة مرتبطة بالبقاء على قيد الحياة، يعني مين الأقوى، مين اللي يقدر يحمي عيلته، أو مين اللي ليه نفوذ في القبيلة. ومع مرور الزمن اتغيرت مفاهيم المكانة، لكن القلق اللي بيجي مع السعي ليها فضل ثابت عند الإنسان. لما تحس إن مكانتك مش كفاية ومهزوزة بيبدأ القلق والتوتر. تعال أعرفك بأسباب القلق إننا نسعى وراء المكانة. عندنا أول سبب هو افتقاد الحب. لما الإنسان ما يحسش بالحب أو القبول من الناس اللي حواليه بيبدأ يدور عن المكانة كتعويض. يعني بدل ما تحس إنك محبوب وقيمتك حقيقية بتحاول تثبت نفسك من خلال مكانتك أو إنجازاتك، وده ممكن يخليك دايما قلقان ومتوتر. زي إن واحد يركز بس إنه يظهر نفسه قدام أصحابه أو في السوشيال ميديا لأنه مش حاسس بالحب والدعم الحقيقي من أهله أو أصحابه. عندنا تاني سبب الغطرسة. الغطرسة مش دايما ثقة بالنفس زي ما الناس بتفتكر، هي أحيانا وسيلة دفاعية لإخفاء ضعف داخلي أو خوف من فقدان المكانة. في التاريخ الملوك والأباطرة والطبقات الراقية كانوا بيستخدموا الغطرسة كدرع اجتماعي عشان يبعدوا عنهم الناس الأقل ويحافظوا على المسافة بينهم وبين العامة. زي لو بصينا لعصور العهد الفيكتوري أو طبقة النبلاء الأوروبية هتلاقي إن الغطرسة كانت جزء من هيبة المكانة. الشخص الغني أو النبيل كان لازم يمشي بطريقة معينة، يتكلم بأسلوب معين، وما يتعاملش مع الناس العاديين، وكل ده لحماية صورته الاجتماعية. أما في العصر الحديث فالغطرسة بقت موجودة في شكل تاني، شخص بيتكلم عن نجاحاته بشكل مبالغ فيه، لكن جواه في الحقيقة بيكون فيه خوف. لو بطلت أنجح، لو فشلت، الناس هتفتكر إني قليل. فالكتاب بيكشف إن الغطرسة دي مش قوة، دي محاولة تغطية على خوف داخلي كبير. عندنا تالت سبب وهو التطلع. التطلع يعني طموح بلا نهاية، يعني قلق بلا نهاية. زمان التطلع كان يعني البقاء، كان التطلع للترقية في الجيش، لكسب احترام الملك أو الزواج من عيلة أعلى. دلوقتي التطلع بقى بيحرك كل حاجة حوالينا. احنا نشتري الموبايل الأحدث، نحقق نفس النجاح اللي بنشوفه على السوشيال ميديا. فين المشكلة؟ المشكلة انك دايما بتجري، عمرك ما بترتاح، وكل ما تحقق حاجة تحس انها مش كفاية. زي المشي على تريدميل، بتتحرك بس ما بتوصلش. فالكتاب بيقولك في فرق بين التطلع الصحي اللي بيشجعك والتطلع اللي بيخليك تحس انك قليل طول الوقت. عندنا رابع سبب هي الكفاءة. انتي في انتاجي. في عصور معينة زي الثورة الصناعية الكفاءة بقت مقياس أساسي لقيمة الإنسان. اللي بيشتغل أكتر يعني ينجح أكتر، يعني ليه مكانة أعلى. المشكلة إنك بتبني صورتك الذاتية كلها حوالين شغلك وإنجازاتك بس. يعني لو سقطت أو فشلت تحس إنك فقدت نفسك. زي طالب متفوق طول عمره جاله مرة تقدير سيء في مادة فاتحطم نفسيا، مش لأنه فشل بس لأنه ما بقاش الشخص الكفء اللي الناس شايفاه. الكتاب بيقول الإنسان مش إنجازاته بس، في مشاعر، ضعف، يوم كويس ويوم صعب، وانت دايما ليك قيمة حتى لو مكنتش دايما الأفضل. خامس سبب وهو الاعتماد. في العصور القديمة كان البقاء بيعتمد على القبول الاجتماعي، لو اتطردت من القبيلة يعني تموت. فالاعتماد على الناس كان له سبب، لكن دلوقتي احنا لسه شايلين نفس الفكرة بس بشكل تاني. نبقى قاعدين نراجع كلامنا 10 مرات قبل ما ننزله، نبص كل دقيقة على اللايكات والتعليقات ونقيس قيمتنا برأي الناس. الاعتماد على الموهبة. المجتمع الحديث بيحب الناس من الموهوبين وبيكبرهم وبيديهم مكانة، بس المشكلة الموهبة مش دايما تحت سيطرتنا ومش دايما بتشتغل كل يوم بنفس الكفاءة، وده بيخلي ناس كتير يحسوا بعدم الأمان. الحظ، اللعبة اللي مش دايما عادلة. زمان كان في اعتقاد ان الحظ هو اللي بيرفع الناس وبيوقع ناس، وكان في نوع من القبول بالفكرة دي. لكن دلوقتي مع فكرة النجاح بالمجهود الناس بقت ترفض تعترف بالحظ. بس الحقيقة الحظ لسه له دور كبير. حد قابل الشخص الصح في الوقت الصح، اتعين في وظيفة كبيرة. حد تاني عنده نفس الكفاءة لكن ما كانش عنده نفس الفرصة. والاعتماد على الحظ ده بيخلي الناس تحس بالتهديد طول الوقت. لو الحظ ما لعبش معايا انا مش هنجح.
الخلاصة إن السعي مكانة في العصر الحديث مزعج ومقلق، لأننا بنربط مكانتنا بحاجات مش ثابتة، وده بيخلينا نعيش في توتر دايم. الحل مش إننا نهرب من السعي، لكن إننا نعيد تعريفه، نبني قيمتنا على حاجات داخلية، أخلاقنا ونيتنا واجتهادنا، مش بس على النتيجة أو نظرة الناس. تعالوا نشوف الحلول اللي قدمها الكتاب. عندنا أول حاجة الفلسفة. الفلاسفة عبر التاريخ ما كانوش مجرد ناس بتكتب كلام معقد، لأ، كانوا بيحاولوا يساعدونا نفهم نفسنا أكتر ونشوف الحياة من زاوية أوسع. الشرف والهشاشة. إلين دو بوتون بيشرح إننا كبشر دايما محتاجين نحس إن لنا قيمة في عيون الناس، بس المشكلة إن القيمة دي أو الشرف ساعات بتكون هشة جدا، لأننا بنبنيها على حاجات بره عننا، الشغل، الفلوس، الشهرة، وده بيخلي مكانتنا هشة جدا. يعني لو اتفصلنا من الشغل أو مشروعنا فشل بننهار. ليه؟ لأننا ربطنا هويتنا بالكامل بالحاجة دي. تاني حاجة المنعة، إنك ما تبقاش لعبة في إيد التقييمات. هنا بيجي دور الفلسفة وتحديدا الرواقين زي ماركوس أوريليوس. الفكرة الأساسية ما تديش أهمية للحاجات اللي مش بإيدك. الشهرة مش بإيدك، كلام الناس مش بإيدك، اللي بإيدك رد فعلك. السعادة الحقيقية هي لما تكون قيمتك جاية من داخلك. اللي فعلا بينجح هو اللي مش بيتهز بكلمة مدح أو بكلمة ذم. والفلسفة هنا مش بتقول ما تهتمش بالناس، لكن بتقول خلي تقييمك لنفسك مبني على مبادئ مش مشاعر لحظية. في حل اسمه ذكاء كارهين البشر، بس الحل ده مش طويل المدى. في ناس لما بيتوجعوا من المجتمع أو يتعرضوا للنقد بيروحوا ناحيتين، إما بيقفلوا على نفسهم ويحاولوا يرضوا الناس، أو بيروحوا للناحية التانية يبقوا كارهين الناس ومتعالين عليهم. وده بيحصل لما الناس الذكية تستخدم تفكيرها في تبرير كرهها للمجتمع عشان تحمي نفسها من الرفض. بس هنا في مشكلة، اللي بيكره الناس عشان يحمي نفسه مش بيتحرر، هو بس بيحط درع. ورا الدرع ده في شخص موجوع وحاسس انه مش مقبول. يعني ممكن تبان قوي من بره، بس من جوه لسه بتدور على نفس الحاجة، حد يشوفك ويقدرك. يعني الفلسفة بتقدم لنا بديل لهشاشة المكانة، إننا نبني قيمتنا على المبادئ مش النجاح اللحظي، إننا نخلي ثقتنا في نفسنا مش مرهونة برأي الناس ووعي، ونحاول نلاقي توازن بين الانفتاح والحذر. تاني حل هو الفن. الفن والنفاق الاجتماعي. إلين دو بوتون بيقول إن المجتمع أوقات بيعيش في حالة نفاق، الكل بيمثل إن سعيد، الكل بيحاول يبان ناجح، والكل بيتكلم بلغة القيمة السطحية، وظيفتك، براند هدومك. وهنا بيجي الفن كأداة كاشفة صريحة ما بتخافش، زي لوحات هوجارس في القرن ال18 كانت بتهزأ على الطبقة الراقية اللي بتتجوز مصالح وتظهر بأنها محترمة، لكن ورا الكواليس كلها فساد ونفاق. روايات زي تولستوي بتقطع القناع اللي المجتمع حطه على الوش. الفن هنا عامل زي المراية القاسية اللي بتقول لنا كلنا بنجامل، بنكذب، وبنخاف الناس تحكم علينا. الفن والتراجيديا. في لوحة اسمها ماما على الموضة، رسمها الفنان البريطاني جيمس جيلراي سنة 1796. كان بيقدم سخرية لاذعة من النفاق الاجتماعي وقتها. الست الأرستقراطية في الصورة لابسة فستان عصري بيسهل عليها ترضع طفلها، بس الغريب إنها مش بترضع الطفل فعلا. في خادمة ماسكة البيبي وهي بتجهز نفسها تطلع مناسبة اجتماعية. وعشان نكون صريحين، كان وقتها في موجة موضة اسمها الأمومة الطبيعية بتقول إن الأم المفروض ترضع طفلها بنفسها، فكرة متأثرة بجان جاك روسو، بس الناس خصوصا الطبقة الغنية خدوها منظر مش ممارسة. يعني الست دي حابة تبان ماما مثالية قدام الناس، بس في الواقع مش فارق معاها حاجة. حتى لوحة وراها على الحيطة كاتبين فيها حب الأمومة، بس الحب ده ملوش أي أثر فعلي. واللي يخلي ده تراجيدية حقيقية هو ان الناس بقت تهتم بالشكل مش بالجوهر، تبان كويسة ومهتمة بس من جوه في فراغ. جلوراي كان بيقول انتوا بتكذبوا على نفسكم والمجتمع، المظاهر مش كل حاجة. فدي مش مجرد لوحة مضحكة، دي كأنها مشهد درامي بيوجع القلب. السياسة. زمان كانت الطبقات النبيلة ليها طريقة لبس معينة واسلوب معين في الكلام، كانت كل حقبة تتمتع بأسلوب معين بتدل على الرقي. أما في زماننا الحالي الموضوع بقى مرتكز بشكل أكبر على الشغل. بقى عندنا اعتقاد داخلي إن قيمتي بتساوي إنتاجي، يعني لو مش ناجح في شغلك أو مرتبك كبير يبقى أنت فاشل وبلا قيمة. وده بيسبب توتر دايم، وخصوصا في عصر السوشيال ميديا اللي كله بيتفاخر ان انا رائد اعمال، انا سافرت مؤتمر في دبي، انا فتحت شركه ناشئه. فالشغل بقى زي سباق، وانت لو اتاخرت خطوه تحسك انك متاخر في الحياه كلها. الشغل في زماننا بقى مش بس وسيله نعيش بيها، بقى وسيله نثبت بيها اننا نستحق الحب والاحترام. وده عبء نفسي رهيب، لانه بيخلي اي فشل مهني يتحول لضربه لهويتك الشخصيه. في الدين بقى ألين دو بوتون بيشوف ان واحد من اهم الحاجات اللي كانت بتدي الناس راحه نفسيه هو الدين. بيدي راحة نفسية من قلق المكانة، خصوصا زمان. ليه؟ لأن الأديان في جوهرها كانت بتقول للناس قيمتك مش جاية من فلوسك
ولا شغلك ولا شكلك، فقيمتك جاية من كونك إنسان. الدين كان بيعمل حاجة ذكية، يفصل بين المكانة الدنيوية والحقيقية. يعني ممكن تبقى عامل بسيط، بس في نظر ربنا أو المجتمع الديني أنت أرقى من مليونير مغرور، وده بيحمي الناس من جلد الذات أو المقارنات. ألين دوبوتون قال على نقطة محورية جدا، وهي الموت. كان بيقول إن الأديان ما كانتش بس بتعزي الناس وتقول لهم إن قيمتهم جاية من إنسانيتهم، لكن كمان كانت بتفكرهم بحاجة عميقة جدا: انت هتموت وانا كمان، وكلنا سواسية في النهاية. فكرة الموت بتقف كأنها بتقول للناس اهدوا شوية، محدش هيخرج من الدنيا دي بفلوس. الدين كان بيستخدم التأمل في الموت كطريقة تهدي الناس وتهدي النفس من قلق المقارنة والمنافسة، وكان بيخلي الناس تحس ان اللي يهم في الاخر هو الحب والنية والرحمة مش الفلوس. طب والمجتمع الحديث دلوقتي بقينا نخاف من الموت اكتر ونبعد عنه ونتجنب الكلام عنه، لكن ده خلى الناس تنسى ان في الاخر كلنا رايحين على نفس المصير. ومع النسيان ده زاد قلق المكانة، لان الناس بقت فاكرة ان حياتهم لازم تكون مثالية ناجحة كاملة، وان اي فشل مهني او اجتماعي بتساوي كارثة. سمعت حاجة عن البوهيمية؟ البوهيمية يعني تمرد فني على سباق المكانة. ألين دوبوتون بيقول البوهيميين يعني الفنانين والناس اللي بتحب تعيش بره السرب قرروا يواجهوا قلق المكانة بطريقة مختلفة تماما. احنا مش هنجري ورا الفلوس والشهرة زي باقي الناس، احنا هنعيش على طريقتنا. القيمة مش في الفلوس، في الإبداع. البوهيميين شافوا إن الإنسان يقدر يكون راقي ومهم من غير ما يكون غني، وإن التعبير الفني أو الحياة الحرة أرقى من الوظيفة المحترمة أو العربية الغالية. بس مش دايما وردي. إيلين ما كانش بيطبل البوهيمية، هو اعترف إنها مش دايما سهلة لأن كتير منهم بيعانوا من الفقر أو التهميش، بس الفكرة هي إنهم حاولوا يلاقوا طريقة بديلة للهروب من سباق المكانة بطريقتهم. في الخلاصة مش لازم نعيش حياة تقليدية عشان نكون مهمين. خليك نفسك حتى لو مش فاهمك غير 5 أشخاص. وفي النهاية ممكن تكون فكرة المكانة عمرها ما هتختفي من حياتنا، بس على الأقل نقدر نفهمها ونخفف من تأثيرها علينا. دوبوتون طول الكتاب كان بيحاول يقول لنا إن الموضوع مش إنك تبطل سعي، الموضوع إنك تسأل نفسك أنا ليه بسعى، وبناء على كده بتقيس قيمتك. سواء لقيت نفسك في الدين أو الفن أو حتى في شغلك، المهم إنك ما تسيبش المجتمع يحدد لك إنك تستحق قد إيه حب واحترام. المكانة الحقيقية هي إنك تكون مرتاح مع نفسك مهما كانت نظرة الناس ليك. لو عجبك الفيديو ما تنساش تحط لايك وسبسكرايب وتحطوا لنا كومنت تقولوا لنا عايزين نلخص ايه المرة الجاية.